مريت في درب يروع شعوره، عاتي ويرفل به دجا ديجوره، وايقت لنها سور باب وشاهد، وتليت آيات الذكر مسطورة. سميت بالله من يقيني بالله، غالب أبابيل الوغى مدحورة، وابهلت نبض زام شرة كبدي، يستنكر الفتنة حسب مقدوره. دكتور وافكاره تدس الباطل، يبى يحرك ندوته في ثوره، نثور لكن في محبة قايد، احنا حصن له وقصرانا ثوره. عيالنا ارتى وفاهم زايد، ما غرهم نصح يفح خطوره. خيبت فيك الظن من يمن لك، حقدك طباشيره على السبوره. شيوخنا وافين والله شاهد، واسأل فضى الدنيا عن الأسطورة اللي تناقلها ابن عن جده، واللي تورثها حكيم عصوره، واللي يعلم عنها جميع العالم، بالطيب شايات الوطن ممهورة. خليفة بن زايد لمن لا يعلم، بالخير والرحمة يمد جسوره. الإنسان في هذا الوطن له حشمة، ولحنا من شعوب بكت مقهورة. كرامته بين الثريا شامت، عوايد مروه طغت دستوره. واحت مغانينا تطيب الوافي، واللي ضد لنا نهردم سوره. حنا عرب زايد نضد العادي، ما همنا مكره ولا منكوره. يا دار عونك عونك احنا عونك، شيخي يسامحني وجل شعوره. لكن متى ما حاك من يشنينا، واتقن عضايه حيلة ممكوره. لأنه يكيد لنا وحنا ندري، دسايسه وضحت بزوم الصورة. عيب علينا إن سترنا شره، لازم نكف بلادي من شروره. لله وبأمر الله وثم القايد، وأقلامنا الحرة مهب ماجورة. حرة حشيمة قافية أفكاري، عجز يغطي ما سهم لصدوره. حذراك يا عابس بطهر الدولة، شبه الدسايس كلها ماجورة. لا تقول حرية فكر وتنادي، الدار بأفكار الحشم ممطورة. ولا تنادي إصلاح ومرادك عثرة، بخوان شمة دارنا معمورة. قرب يسار شوي خذ لك صورة، بروزتها وارسلتها ممطورة. الداجي اللي مستميت عتمه، ما نرتجي مر الليالي نوره، ما نرتجي مر الليالي نوره.